ذكرت وسائل إعلام أوكرانية أن صافرة الإنذار للتحذير من الغارات الجوية دوت في عدة مناطق أوكرانية مساء بسبب اكتشاف عدة أسراب من طائرات مسيرة انتحارية أطلقها الجيش الروسي. وطبق الإنذار الجوي على مناطق خاركيف وبولتافا وسومي ودينيبرو في شرق البلاد. على الجانب الآخر، قالت وزارة الدفاع الروسية أن قواتها صدت ما مجموعه 35 هجوما بطائرات مسيرة أوكرانية خلال الليل، بما في ذلك 16 هجوما في منطقة كراسنودار في جنوب البلاد وحدها.